تحية متجددة لكم لكلكم تابعوا فينا على قناة الشروق نيوز، وخاصة الطلبة الجامعيين وكل المهتمين بمجال الكوميونيكاسيون الاتصال والتفاعل. نقول لكم الآن احنا نحكي حول تظاهرة ويب دايز أورون. هذه تظاهرة اللي تتكرر في كل موسم، وهذه المرة تم تخصيص لها لتام أو موضوع كوميونيكاسيون أو التواصل، سبل الاتصال والتواصل. للحديث أكثر حول هذه التظاهرة نسعد باستضافة إيمان هني منصور، أحد منظمي هذه التظاهرة. صباح الخير إيمان، وشكرا لك على قبول الدعوة. الله يشكرك. في البداية إيمان، أنت حضرتي معنا في الشروق مورنينج الموسم الماضي مع زميلنا ياسين مرابط لنوجه له تحية. اليوم تظاهرة ويب دايز أو تعاود تولي، يعني هي تظاهرة سنوية. نحكيو شوية للمشاهدين اللي ما يعرفوش هذه التظاهرة، نشرحوها لهم وشنو هو ويب دايز. D'accord. Web Days, en général, il y a une association à la base était algérienne qui a été créée en 2011. Le but, c'est de créer un écosystème numérique algérien pour les jeunes, c'est-à-dire une Silicon Valley algérienne. نظام إلكتروني جزائري يشبه سيليكون فالي في Silicon Valley في San Francisco. Le but, c'est de نحكموا les talents اللي مخبيين généralement les gens. المواهب يعني. المواهب اللي مخبيين، نسيو نديتكتيوهم. ونخدموا مع بعض pour créer un écosystème numérique ou pourquoi pas pour l'économie du pays. يعني باش نساهموا في اقتصاد نتاع البلاد. فوالا. ومن بعد التظاهرة بدات في 2011، بدات في الجزائر العاصمة، ومن بعد درنا في تلمسان، درنا في قسنطينة، درنا في البوليدة، ومن بعد درنا في بلدان أخرى في تونس، في كوت ديفوار اكسيتيرا. ولاو البلدان هما يعيطوا لنا باش نورغانيزيو هذه الفعاليات، تنظموا لهم هذه التظاهرات. اكزاكتومون. دونك ولينا ناكتيفيو في 20 pays. Donc, comme je dis toujours, on n'exporte plus que du pétrole, on exporte aussi nos idées. À la base, كنا فكرة جزائرية. يعني ما نصدروش فقط البترول، وإنما نصدروا الأفكار الجزائرية. اكزاكتومون. نعم. دونك حنايا في هذا السجور ديفينمون كلش غراتوي. زعما لي فورماسيون اللي يديروهم في ليترونجي يديروها بالدراهم. حنا on offre tout ça gratuitement، ماشي غير aux étudiants. حنا on vise premier degré les étudiants parce que c'est les jeunes, c'est la matière grise اللي عندنا. دونك وايضا مع لي مويان، مع لي مويان ما عندهمش لي مويان باش يخلصوا الامكانيات باش. اكزاكتومون. دونك اون فيز لي بروفيسيونيل تاني باش نكريو سكون ابل ان ريزو بيناتهم، و on crée le pont entre le secteur socio-économique et l'université. دونك درنا هذا ليفينمون يندار كوم جي دي غراس او سبونسور. دونك كما كنتم تشوفوا لي سبونسور هما اللي كاين مساهمين، يعني هما اللي دائما معنا باش اللي يجوا دي بينيفول دو ليترونجي ولا دي بينيفول الجيريان. هما جزائريين ولا اجانب اللي بينيفول؟ يعني حنا عندنا ريزو تاع 250 سبيكر لو موند انتي، فيها جزائريين، فيها جزائريين مغتربين. فوالا، فيها جزائريين مغتربين وفيها اجانب. يعني كان نولي اون فا فيتي نو 5 ans في ويب دايز اوران، 5 سنين من اكزيستونس تاع لي ويب دايز. مي كان نولي لي ويب دايز اون كالكو شيفر. نقدر نقول لكم درنا 25 ايفينمون في الجزائر، درنا 25 تيماتيك في 11 ولايه. عندنا ريزو غراس هاد سي زيفينمون، عندنا ريزو تاع 250 كونفيرونسيي، عندنا 10000 فالوور، وعندنا 1000 فالوور يسويونا بارتو. يعني عندكم 10000 منخرط و1000 واحد يتابعكم في كل مره. وشنو هي المواضيع اللي خذيتوها في كل انت قلتي انه درتوا 25 اتولي ورك شوب هنايا، وشنو هي المواضيع اللي خذيتوها في هذا؟ نقدر نقول لكم درنا البايمون موبيل، درنا الدفع عن طريق الهاتف. حنا واش درنا قبل ما يدخل الدفع عن طريق الهاتف الذكي، قلنا كيفاش نقدروا نصيبوا دي سوليوشن قبل ما يدخل لو بايمون اون لين، كيفاش نقدروا نصيبوا دي سوليوشن نوجدوا باش كي يدخل السوق تاع لو بايمون موبيل لي ستارت اب الصغار اللي يحبوا يكريو ليفينمون تاع يكريو لوغ اونتربريز يكونوا ديجا دون البان، سادير ما يكونوش هاربين ديجا عليهم. درنا اوسي تيماتيك في افريل، درنا نازا سبيس اب، درنا ايفينمون مع لا نازا. درنا اوسي لي زابليكاسيون موبيل، كيفاش تطبيقات الهواتف الذكيه. فوالا، وكيفاش نكريو باسكو لي الجيريان سي دو تري غون كونسوماتور تاع لي جو فيديو. وعلاش ماشي حنا نبرودويزيو لي جو فيديو الوغ كو عندنا لي كومبيتونس الجيريان. درنا جو فيديو ولا مازال؟ انا اشتغلت على تاكل الدجاج في الاندر الوحيد. لا لا مازال ما كاش. مي حنا بينا لهم كيفاش يكريو جو فيديو 2 دي 3 دي اكسيتيرا. درنا دوطخ ايفينمون افيك دوطخ تيماتيك. درنا tellement on en a fait d'événements depuis 2011. يلا معليش نعاودوا نقولوا لهذه التظاهره اللي خيرتوا لها الشعار تاع كوميونيكاسيون 360 درجه. لماذا الاتصال والتواصل ب 360 درجه؟ لان حنايا واش لاحظنا حنايا سي كو
الشاب الجزائري مالغري يكون كومبيتون يكون عنده فريمون عنده لي كومبيتونس امكانيات صح ما يعرفش يكومونيكي يروح يدير اونتروتيان غدوه هذاك لو ريكروتور ما يقدرش يعرف باللي هذاك صح عنده كومبيتونس يحشم ما يعرفش يهدر سي با شوازير لي مو ميم او سان دو لونتربريز نلقاو دي كونفلي مع لي زومبلويي باسكو هما بيناتهم ما يعرفوش يكومونيكيو بيناتهم هو بين قوسين المشكل تاع الجزائريين كامل الجزائريين كامل اكزاكتومون ما عندنا صعوبه صراحه عندنا ساعه سواء ما نفهموش بعضنا ولا نفهموا بعضنا بالغلط وعندنا لي تيك ثاني كي نهضروا في دي جيست بيدينا ولا دي فوا كونت اون في ان انتروتيان فوالا يفو فريمون كيما نقول لك سورفيي البودي لانجويج تاعنا الاهميه اكزاكتومون C'est pour ça qu'on a une des conférences, puisque هضرنا عليها une des conférences على le personal branding. Comment surveiller sa tenue, les couleurs qu'on porte pour donner une bonne image sur soi. C'est une des conférences qu'on va avoir. بالك واحد شاب ولا شابه كما تعمل يشوفوا فينا في الدوكا يتابعوا فينا واليوم عنده مقابله باش يروح يخدم حط السي في عيطوا واش تنصحيهم يعني في طريقه اللباس طريقه الكلام يعني في اختصار طريقه اللباس كاين دي كولور اللي يخرجوا يبينوا لك لي تري محسوب واعر سيفير كاين دي كولور اللي ما يخرجوش عليه اكسيتيرا c'est-à-dire il faut choisir les couleurs كاين برانتون ايفر ايتي ما كاين سيليكسيون يلا وحده كيما انت يا محجبه اليوم تاخذ عندها مقابله عمل واش تلبس اليوم يعني لي كولور الالوان لي كولور سا ديبون اذا سمرا تلبس دي كولور كلير دي كولور شود واذا وحده بيضاء تلبس دوطخ كول تلبس لي ميم كولور كوحده سمراء سي سا وزعما سي اون بارل على ليكسبريسيون كي يدخل واحد الريكروتور ما يلزمش يبينو بلي راهو ستريسي ما يقعدش يدير غير هكذا بيديه ثاني يفو با فير دي بتيت ماني يفو لي ايفيتي ثاني في لا مانيير دو بارل كاين واحد كي يبداو يهضروا هما يفون ديجا سا افيك لور مان يبينوهم بلي سون ستريسي il faut mettre les mains sur la table ou là sur le genou et rester calme. Mais il faut pas bouger بزاف. C'est parce qu'il يبين باللي la personne elle est stressée. وكي يكون تبان باللي elle est stressée تنقص شويه في كما نقولوا في الثقه تاع صاحب العمل. اكزاكتومون وي. ميم في لا مانيير دو بارلي كاين دي ريبون كاين دي ريبونس اللي ما لازمش تقولهم كاين مثلا زعما يقول لك وعلاش حبست الخدمه من عند لا بواط اللي كنت فيها افون فو با كريتيكي يدير باسكو ما خلصونيش مليح ولا باسكو سي با يا مانك دو كومونيكاسيون ولا مون باترون سي با زعما محسوب باترون محسوب مزير بزاف ما يخلصش ما يعرفوش يخدموا اكزاكتومون دونك il faut pas dire ce genre de choses il faut être diplomate il faut يعرف يهدر ما خاطرش وعلاش يقول لك كيما انا نركروتيه غدوه لو كان يلكيت ما بواط يفا كريتيكي دو لا ميم مانيير يفا كريتيكي كيما يسبهم هما يسبني انا اكزاكتومون ميم سور لي ريزو سوسيو كاين يقول لك سور فيسبوك جو مي بيرمي دو تو دير sur les réseaux sociaux il faut surveiller ce qu'on dit parce que غدوه لو كان زعما il y a un recruteur qui est intéressé il va googler le nom تاع la personne il va tomber sur des critiques il va se dire بلي هذا خدم عندهم 10 سنين وما تلقاهمش alors là moi je suis nouveau. Déjà, ils payent de l'argent pour surveiller la réputation تاعهم. Ça s'appelle la réputation. Donc, ils payent de l'argent pour surveiller la réputation تاعهم. Donc, ils se disent, أنا ما نركروتيش une personne اللي تجي كاع واش راني نخلص دراهم باش تجي توسخ لي السمعة تاعي. توسخ لي السمعة تاعي وأيضا أنت ذكرتي الجانب تاع الفيسبوك ثاني دي فوا بالك يحب يوظف إطار ولا في منصب مهم يدخل الفيسبوك تاعو يلقاه يعني ما شاء الله دي بوبليكاسيون ما نحكيوش. ماشي بروفيسيونيل. Donc, il y a un conseil, soit on choisit un compte Facebook professionnel et on surveille ce qu'on fait, soit on peut ajouter, si on peut gérer les deux, on ajoute un autre Facebook qui n'est pas professionnel, qui ne porte pas notre nom, et on peut se permettre de dire ce qu'on veut. والله دوكا اللي راهم يشوفوا فينا كامل رايحين نحو الفيسبوك هذا بخصوص لي فام البنات الشاب حاب يروح ياخذ يدير ان انتروتيان يدير مقابله عمل نشوفوا ايضا انه فيه الموضه تاع يدخلوا معاهم بزاف التليفونات فوالا سي فريمون سا دون اون موفيز ايماج يقول لك هذا اللي اكرو او تليفون فريمون محسوب كي يجي يخدموا يقول بلي هذا يبا باسي توت لا جورني في التليفون يعني هادو كامل هادو لي بوين هذا جاي يهضر لي في التليفون اليوم فوالا هادو لي بوين كامل on va essayer de les traiter في les conférences par exemple ديك ديجا نشوفوا l'évolution du web 1.0 حتى l'évolution du web 4.0 on verra aussi la communication inter et interprofessionnelle le personal branding كيما قلت لك les couleurs qu'il faut porter par exemple
produire de l'information et les pratiques journalistiques, comment on communique quand on est journaliste. Donc c'est fait par un journaliste qui était algérien, qui était sur Canal Algérie, où maintenant il est chercheur à Marseille, Kamel Suik, dont je lui passe le bonjour. Et aussi le pouvoir de la musique dans la communication. C'est-à-dire des fois quand on dit une vidéo, il faut bien choisir la musique qui accompagne cette vidéo et comment choisir cette musique-là. Donc il y aura des experts qui répondront à toutes ces questions. على هذه الأجوبة. وقتاش حتكون هذه التظاهرة وشكون الناس كامل يقدروا يشاركوا فيها؟ لأنها حتكون من 30 نوفمبر حتى 3 ديسمبر. دونك تظاهرة كما قلت من 30 نوفمبر حتى 3 ديسمبر بوهران. المدرسة التحريرية. المدرسة التحريرية. لوستو ولا؟ نو مش لوستو، مدرسة تحريرية. مدرسة إيكول بريباراتوار. ايه. واش منا بلاصة باش اللي قدام لوستو. اللي قدام لوستو يلا نهار 30 نوفمبر المدرسة التحريرية اللي قدام لوستو. Voilà, donc ça sera du 30 au 3 décembre. Il y aura aussi le concours de création d'entreprise, le Startup Weekend. Donc il y a des participants عندهم 54 ساعة فقط باش يخدموا الماكيت تاع البروجي تاعهم تاع l'entreprise اللي حابين يلونسيوها. Donc il y aura des coachs يجوا يقول لهم voilà côté juridique ça se fait pas, في الجزائر ça se fait pas باش يقلع لا ماكيت. بعد كي يروح يشوف ان انفستيسور ديجا يكون عنده ان باجاج اللي يوريه، عنده فيش تكنيك وعنده كاي تشارج تاع ويبار دو مانيير بروفيسيونيل، يعرف يكومونيكي يعرف. جميل. يعني نشكرك كثير ايمان هاني منصور على كل هذه النصائح. في الختام وشنو هي الرساله والله اللي توجهيها لكل الشباب اللي عم يتابعوا فينا الان؟ يعني لو شونجمون هاي الكاميرا ليك تفضلي. دونك لو شونجمون حنا اون لو في اوتون كو جون، التغيير حنا نديروه كشباب. فوالا دونك حنا اون في لو شونجمون. C'est vrai que تكلمنا بزاف على البترول بكري، donc il faut trouver d'autres ressources. Où je me dis que le numérique aujourd'hui c'est la meilleure façon de créer quelque chose. C'est-à-dire, Anna personnellement en tant que jeune, كيفاش بديت les web days, comment je suis aujourd'hui, je sens vraiment le résultat et je sens le changement اللي داروا عليا, l'impact que j'ai eu grâce aux web days. ان شاء الله نتمنى لكم كل التوفيق في مثل هذه المبادرات الحتمه اللي تشجع الشباب الجزائري وتخليه دائما عنده جرعه امل وتفاؤل. نشكرك كثير ايمان هاني منصور، احد منظمي تظاهرات ويب دايز اونو اللي حتكون من 30 نوفمبر الى 2 ديسمبر بالمدرسه التحضيريه بوهران. مشاهدينا متواصلين معكم في شروق مورنينغ، نبقاو دائما مع الشباب. اليوم برنامج شبابي 100%. بعد قليل نستضيف جمعية شبيبة الخير، هي إحدى الجمعيات الخيرية اللي تقوم بالعديد من التظاهرات والمبادرات الإنسانية الرائعة. بعد الفاصل.